اللهم نتوسل إليك بعبدك الصالح أن تدفع عنا هذا البلاء. وإنا نعلم يا أبا الفضل أنك حاضر فينا وتسمعنا، وأنت الوسيلة إلى الله. يا ساقي الأطفال في يوم الطفوف، اسقنا من عذب مائك ليكون دواء لنا. يا مولاي، سنصبر على البلاء كما عرفناك صابرا محتسبا معينا. يا كاشف الكرب عن وجه أخيك الحسين، اكشف كربنا بحق أخيك الحسين. أناجيك يا مولاي من كل مكان، وأنت تسمع ندائي حتى لو ضعف النداء. وحال بيني وبين قربك الوباء وبعدت المسافات، فيا غوثاه ثم يا غوثاه، بك إلى الله من هوى قد غلبني ومن مرض قد استكلب علي. فلا تدع لي يا ربي مرضا إلا شفيته، ولا هما إلا فرجته، ولا خوفا إلا آمنته، ولا حاجة من حوائج الدنيا والآخرة لك فيها رضا ولي فيها صلاح إلا قضيتها يا أرحم الراحمين. السلام عليك يا أبا الفضل العباس ابن أمير المؤمنين، ورحمة الله وبركاته.